وإن اجتاحك الألم يوماً وقام بمحاولة احتلالك، أمسك به، أمسك به وقم بإعادة ترتيب الحروف، فوحدك من يقدر على تحويلها لأمل. اهدي شفاهك بسمة لتشفى، اسقي أزهارك وقلبك مياه حب عذبة، ثبت جذور إيمانك فكلما قوي الجذر امتد في جوف الأرض أسرع. رمم روحك الجميلة المتعبة، ودع عيناك تعلمها قواعد اللعبة وكيف يتم طباعة قبلة النجاة، ومن ثم أكمل مشوارك في الحياة رغما عنها وعن رغباتها. ابتسم ثم ابتسم.